ايه انا معك. ما في حدا بهالاسم؟ طيب شكرا كثير لك، عذبناك معنا. ايه وين بده يكون لهلا؟ يا خلي قلبي عليه. مساء الخير. اهلين جميل، اهلين حبيبي، ورجينا شو؟ شو في؟ ما صار لك شيء جميل نوم؟ عن شو عم تحكي انت؟ ما في اضرار؟ لك عن شو عم تحكي؟ عن الحادث. انو حادث؟ انت ليش تاخرت لهلا؟ يا سألتني. اكيد تاخرت بسبب حادث سير، ما هيك جميل؟ حادث سير؟ ايه؟ الحمد لله على سلامتك يا جميل، الحمد لله على سلامتك حبيبي عوض. منيح لي ما اجت فيك، اجت بالحديث، اصلا السيارة الحكومة بلعها. وين امي؟ امك واختك وابوك استنوك، ولما تاخرت عشيتهم وراحوا. حباب جميل، حباب انت تقبر قلبي ان شاء الله. قوم احكي مع امك، قلقانة عليك، قوم حبيبي. انا ما بدي اتصل بحدا، بعدين انا مالي صغير اذا تاخرت لي شي ساعة تقلقوا علي. يكون بعلمك من هلا ورايح صار عندي اشغال واعمال وبدي اتاخر لهلا واكثر من هلا، فلازم تتعودي اجباري. حبيبي انا من جهتي ما في مشكلة، تاخر بشغلك قد ما بدك، بس المشكلة عند امك حبيبي، قلب الام غير شكل، ما بيصير. قوم اعتذر منها حباب جميل. وشو رايك؟ اعتذر منك كمان؟ وليش تعتذر مني جميل؟ بلكي لاني تاخرت لازم تخانقيني؟ لك تعي خانقيني، بلكي قللت حالك وفكرتني قاعد مع شي وحده، تعي لشوف، لك بلكي بتخانق انا وياكي، لك بلا برات البيت، بروح لعند امي. شو صاير لك جميل؟ شو انا في الي بالعادة خالك مشان شغله تافهة، او شك انك مع وحده ثانية. لك ما هذا اللي بجنني انا. خذ لك احكي مع امك. لك ما بدي احكي مع حدا، ما بدي احكي مع حدا. خلص حبيبي خلص، لا تعصب، لا تعصب حبيبي مشان قلبك، حبيبي انت. اسمعي. الو، اهلين مرت عمي، اهلين. جميل؟ ايه اجا اجا، ما في شيء ما في شيء، تكرم عيوني، احكي مع امك. الو يا مو، الحمد لله، لا ما في شيء يا مو، بس بدي اسالك، ابي كان يعصب شيء؟ قلبه كان يلفق شيء؟ لا لا يا مو، بس اسمعي اسمعي.